لاباس عليكم؟ كي بقيتوا على خير؟ انا de ma part الحمد لله. حاولت ما نتعطلش عليكم ونحط لكم une vidéo اللي غتعجبكم بزاف، une vidéo ديال العناية الشخصيه، كيفاش كنخلي راسي ديما نقيقيه وديما مزيونه وديما ريحتي هكا، شنو هما les produits اللي كنستعمل pour la peau ديالي، pour skin care، pour شعري، pour la douche. ن partager معكم le tout، كيفاش تكونوا ديما نقيات، شنو هما les produits الاساسيين اللي خاصهم يكونوا عندكم ويكونوا عند اي بنت. So بنات، اول حاجة بغيت نقول لكم شكرا بزاف حيت كملنا 2000 abonnés. انا عارفه بلي 2000 abonnés ماشي شي حاجة اللي بزاف، ولكن par rapport يلاه بديت هادي دابا 4 mois باش بديت، وبديت كن partager معكم quelques vidéos وتفاعلتوا معايا، لقيت التفاعل اللي زوين من عند البنيتات، لقيت des commentaires الحمد لله زوينين، البنات عجبهم ال contenu ديالي وكيجيوني des commentaires زوينين، وبزاف ديال البنيتات اللي ما كانوش كيعرفوني sur انستغرام عرفوني sur يوتيوب ودخلوا عندي sur انستغرام. بالنسبة للبنيتات اللي مازال ما دايرين لياش follow sur انستغرام، مرحبا بكم، غنخليكم هنايا la page انستغرام ديالي. فرحانة بزاف، فرحانة حيت درنا واحد la communauté زوينه، plutôt une famille. Donc نتوما اول وحدين اللي ت abonner تو معايا وانتم هما اللي غتكملوا معايا، وبفضلكم انا اصلا هاد la chaîne هادي كنحط فيها وكنزيد نكون créative اكثر واكثر. Donc كنتمنى ان شاء الله ان ال contenu ديالي يزيد يعجبكم اكثر واكثر ونزيد ن partager معكم بزاف ديال الحويجات اللي غتنفعوا منها وغتستافدوا منها حتى نتوما. انا عارفه بلي عندي بزاف ديال les tranches d'âge، عندي بزاف ديال les adolescentes، حتى هما مرحبا بكم، غتعلموا معايا شي حويجات اللي زوينين، وعندي des femmes mariées حتى هما اللي كيعجبهم يتهلاو في راسهم، كيعجبهم يكونوا ديما زويونات، حتى هما مرحبا بهم. وغنقول لكم merci beaucoup. وبالنسبة للبنيتات اللي جدادين ومازال ما داروش subscribe، مرحبا بكم، ديروا subscribe، partager و مع صحاباتكم، خليو لي un like و un commentaire مزيون بحالكم البوكوسات. So انا فرحانة puisque انا فرحانه، وليت créative بزاف، وليت كنحط بزاف. Donc نت باش نصور لكم هاد la vidéo حيت بزاف ديال البنيتات عندي sur انستغرام ديما كيقولوا لي partager معنا، حيت انا واحد الانسانة اللي مهووسه ب les produits و surtout les produits skin care و les produits اللي كنتهلا فيهم براسي. غنبدا معكم اول حاجه، هاد la vidéo هادي كتعلمكم كيفاش تكونوا نقيات وكيفاش تبرزوا الانوثة ديالكم وتكونوا زوينات. كيف ما ديما كنقول لكم، حنا البنات كنا زوينات، طويلة زوينة وقصيره زوينة وغليظه زوينة ورقيقه زوينه، كلشي زوين. هي كل وحده والزين ديالها و le charme ديالها. Donc ما كاينه حتى شي وحده خايبه. انا بالنسبة ليا بنات كلهم عند كل وحده عندها واحد le charme ديالها وعندها واحد la touche ديالها. Mais الا بغيتو تكونوا ديما زوينات وتحسوا براسكم نتوما باللي تحسوا بالانوثه ديالكم، تحسوا براسكم زوينات وتحسوا براسكم نقيقيات، اول حاجة ماشي هي ديروا الميك اب ولا هي تلبسوا حوايج زوينين وتكونوا ديما bien maquillées، لا، هذا غلط. الا بغيتو تكونوا مزيونات، تكونوا حاسين بالطاقة ديال الانوثة ديالكم طالعه، خاصكم تكونوا نقيات. النقا، النظافة الشخصية هي كلشي. خاصنا نتهلاو في راسنا، اقل تكاليف. كل واحد كيمشي على حسب ال budget ديالو. اللي مازال كتقرا كتمشي على حسب ال budget ديالها، واللي خدامه كتمشي على حسب ال budget ديالها، واللي ربي ميسر لها الامور حتى هي كتمشي على حسب ال budget ديالها. Donc اليوم غن partager معكم des produits اللي في المستطاع ديال كلشي و des produits اللي تقدروا تجمعوا لهم وتاخذوهم وتفرحوا راسكم وديروا des cadeaux لراسكم. وديما كنقول لكم تهلاو في راسكم قبل ما تسناو واحد اخر يتهلا فيكم، حيت الا ما تهليتوش في راسكم ما كاينش اللي غيتهلا فيكم. يلا let's go. اول حاجة خاصنا ديما نكونوا نقيات مدوشات، وانا كنفضل انكم تمشيو للحمام. Mais كاين اللي ما كيبغيش الحمام، كاين اللي ما عندوش استطاعه باش يمشي للحمام ديما. Donc كاينه la douche. La douche فيها الصابون البلدي، فيها الكيس، فيها الحكان، ت gommer و داتكم وتحيدوا الجلد الميت. هذه نقطة تفاهمنا عليها. ثاني حاجه، خاصكم ديما تاخذوا une douche، واخا ما تغسلوش شعركم ديما، حيت ما مزيانش تغسلوا شعركم كل نهار، ولكن تاخذوا une douche au moins واحد 3 fois par semaine. ويامات الصيف ضروري انكم دوشوا chaque jour. Donc les produits اللي كنستعمل انا في الحمام، اول حاجة خاص شعري ديما يكون نقي، حيت انا شعري كيتيدم وما كنبغيش الشعر يبان لي ميدم ولا يبان موسخ. شعري ديما كنبغي تبان فيه داك la brillance، يبان نقي. Donc اول حاجة عندي un shampoing plus un démêlant، هذا ديال Elseve، ديال la marque L'Oréal، Elseve Glycolic Gloss. هذه c'est une nouvelle gamme يلاه خرجتها L'Oréal. صراحة واحد la gamme اللي زوينة بزاف، هادي un mois وانا كنستعملها. بصراحة حسيت ب l'effet ديالها في شعري، كنحس بشعري ديما glowy، فيه واحد la brillance مزيونه و en même temps شعري كتبقى فيه رويحه مزيونه. اهم حاجة هي الشعر يكون نقي. اول حاجة كنشوفها انا كبنت هي الشعر خاصو يكون نقي. وباش كتكملنا la gamme ضروري une crème rinçage. هاد la crème هادي كديروها مورا la douche فاش كيكون شعركم مازال فازك. نصيحة وحده هي انكم ما تكثروش منها، حيت كديروا شوية وكتعطيكم بزاف، donc l'efficacité ديالها كتبان. ماشي ضروري انكم تكثروا، ولكن راه كتفيكسي لكم واحد la brillance، كتخليها لكم في شعركم غزاله تبارك الله. Donc هانتوما الا بغيتو تسكرينيوها غتلقاو هاد les produits soit في les parfumeries soit في des markets. ثاني حاجة هي le corps ديالنا اللي كيخصو ديما يكون نقي وديما نشمو فيه رويحه مزيونه، و en même temps ناخذ les gels douche اللي كيوالمو le type de peau اللي عندنا. كاين البنات اللي عندهم الشعر اللي عندهم plutôt دات ميدمه، كاين البنات اللي عندهم دات ناشفه. انا من الناس اللي la peau عندي normale، ولكن كتنشف ليا مرة مره، بحكم انا ساكنة في فاس. اصلا الجو المناخ ديالها كيخليك انك نشف ليك الدات بالنسبة للناس اللي الدات ديالهم كتنشف. Donc ما عرفتش شكون فهمتوني، mais bon. Donc خديت هاد le gel nettoyant ديال Lactovit. هذا gel nettoyant اللي كبير و le prix ديالو raisonnable، وهذا معمول للناس اللي عندهم la peau sèche، normale à sèche، كي hydrater، ما فيهش البارفان، يعني الدات الناس اللي عندهم دات sensible وحساسه ما كيوقع لكم حتى شي حاجه، حيت ما فيهش بارفان ومزيون وبثمن زوين و en même temps كيدوز لكم مده طويله. وعندي هاد Alterra، حتى هو مزيون، ريحته فنه. هذا فاش كتبغيو تخليو ريحه مزيونه في la peau ديالكم، soit تكونوا خارجين وباغيين داك الريحة تبقى لكم في la peau، هذا vraiment زوين وحتى هو كي hydrater. البنات تقدروا تسكرينيو bien sûr باش تاخذوه الا عجبكم. اهم étape عندي في la douche ديالي هي وجهي. وجهي كنبغيه ديما يكون نقي، ديما ما فيهش الجلد الميت، ما يكونش فيه حبيبات، ما يكونش ميدم، ما يكونش ناشف. ديما الوجه خاص تكون فيه واحد la brillance، واحد النقاوه. Donc ال gommage عندي اساسي في la douche، واي بنت خاص يكون عندها un gommage. وإلا ما كانش عندك gommage تقدري تصايبيه، راني كنحط لكم في des vidéos، دخلوا وغتلقاو بلي كنحط لكم des gommages naturels تقدروا تصايبوهم في الدار وتكونوا ديما هكا كتشعلوا. Donc عندي هذا ديال Garnier ديال vitamine C، هذا حتى هو يلاه خديتو. هذا كينقي البنات la peau، تيخلي la peau كتبيض. الا عندكم les taches كيحيدوا ليكم، كيحيد لكم les taches، ولا عندكم حبيبات aussi راكم عارفين ال vitamine C وعارفين الفوائد ديالها. و après ما كنساليو ال gommage ضروري ما نغسلو la peau ديالنا، soit في la douche ولا après كل نهار فاش كنكونوا دايرين الماكياج. Donc فاش كنجيو بالليل خاصنا ضروري نغسلو la peau ديالنا باش تكون نقيه، وحتى الا درنا ميكاب تيستقلنا ميكاب مزيون. Donc كل وحده كتاخذ اللي كيوالمها. كيف ما قلت لكم، الا كانت عندك البشرة دهنية كتاخدي gel nettoyant اللي غيكون ديال البشرة الدهنيه، وإلا كانت عندك la peau sèche غتاخدي ديال la peau sèche. انا كنستعمل هاد les deux gels nettoyants pour l'instant. عندي هذا ديال Estée Lauder، هذا غزال كيخلي la peau رطيطبه رطيطبه بحال شي bébé ومزيون ودوز ليا مده طويله، واخا تشوفوه هكا ما تحقروش. وعندي le deuxième ديال Clinique، هذا كتحسوا بريحه النقاوه، بحال كتشموا بحال ريحه البحر. المهم كنصايب les algues حيت vraiment كتشموا الريحة ديال البحر، الريحة ديال النقاوه، و la peau كتبيض وكترطب بحال شي bébé حتى هي. Donc هاد les deux زوينين. كنخرجوا من la douche ضروري ما ندهنوا داتنا، ضروري ما تكون داتنا bien hydratée باي كريم كيف ما قلت لكم اللي تكون موالمه la peau ديالكم. انا عندي بزاف ديال les crèmes، غنبارطاجي منه معكم شوية منهم، وفي des vidéos ان شاء الله وحده اخرين نبارطاجي معكم le reste. Donc اول حاجة هذه يلاه خديتها، كما قلت لكم كاينين des produits اللي يلاه خديت وكاينين des produits اللي عندي شحال هادي. هاد la crème هادي hydratante لاقصى درجه. هادشي اللي كنبارطاجي معكم surtout البنات اللي la peau ديالهم كتنشف، غترحموني فاش غتاخذوا هاد les produits. Déjà كانت خداتها ماما وشكرتها ليا. بالنسبة للبنات اللي عندهم la peau sèche لاقصى درجه، انا واحد البنت اللي كيف ما قلت لكم في البرد la peau ديالي كتنشف، كنت مشيت عند dermato وكانت عطاتني un traitement، وقلت علاش لا ما نبارطاجيهش معكم puisque واخداه من عند dermato professeur اللي كاينه هنايا في فاس. بالنسبة للبنيتات اللي كاينين في فاس وكيسولوني على ال dermato اللي كنمشي عندها، غنخلي لكم هنايا السمية ديالها، بروفيسور باي باي، كاينه في clinique القدس. بروفيسور اللي compétente وغزاله وكتعطي الخاطر وما فيهاش الزياده، كتعطيكم tout ce qui est nécessaire، ما كتبقاش تزيد عليكم في قوة les produits، وكتمشي كل واحد على حسب ال budget ديالو. donc بالنسبة للبنات اللي كتنشف لهم la peau بزاف، غنعطيكم هاد la crème وغترحموني عليها. هادي ديال ايفا ديرما، سكرينيو البنات، سكرينيو. هادي البنات اللي عندهم la peau كتنشف ولا عندهم داك الحبيبات اللي كينوضوا في اليدين ولا كينوضوا في الرجلين، surtout après ال rasage، ما غيبقاوش. البنات اللي كيتشكاو من الجلد ديال الاوازه ما غيبقاوش نهائيا، حيت كت hydrater من الاعماق، كتخليكم l'hydratation. تخيلوا معايا سيمانه وانتم كتحسوا ب l'hydratation، تقدروا تدوشوا ومازالين كتحسوا ب l'hydratation. la crème سميتها ايفا ديرما، هي هادي. بالنسبة لداك الحبيبات اللي كيكونوا عندنا في اليدين ولا اللي كيكونوا عندنا في الرجلين، هاد la crème هادي ماشي ديال le corps كامل، حيت اول حاجة غاليه، ثاني حاجة ما فيهاش بزاف. donc كتختاري la partie اللي عندك ناشفة بزاف ولا فيها الحبيبات، ديري لها هاد la crème هادي. هادي عندها la texture ديال فازلين، ولكن راه فرق كبير بينها وبين فازلين. هادي même البنيتات اللي عندهم مثلا الرجلين كيكونوا ناشفين بزاف، تقدري دهنيها، ما غتبقاش شي حاجة سميتها نشوفيه ولا شي حاجة سميتها الحروشيه. هادي ديال دوكراي، راني قربت نساليها بقوة اللي غزاله بزاف. هانتوما البنات سكرينيو. ومن الاحسن هاد les produits تاخذوهم من parapharmacie، حيت في parapharmacie غتلقاوهم moins cher على les parfumeries ولا pharmacie. ايوا لهلا يخطيني عليكم وخلاص. وإلا بغيتو الرويحات وبغيتو les crèmes اللي كيخليو الريحة في la peau وتبقى لكم داك الريحة غزاله، ما غتلقاوش محسن من فيكتوريا سيكريت. شايفين انا واحد الانسانة عاشقه فيكتوريا سيكريت، كنحمق على ديك la marque، كتجيني girly، كيجيوني كيحضروا لنا كاع داكشي اللي حنا البنات كنبغيوه، كيجيو كيحطوه لنا في ال magasin ديالهم. صافي voilà، عندي بعدا هاد البيجامه هادي غزاله كتحمق، تنموت على شي حاجة سميتها فيكتوريا سيكريت. donc عندي هادو، c'est un coup de cœur. هادي la crème ديال فيكتوريا وهادي la brume ديال فيكتوريا. هاد جوج ريحتهم غزاله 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 جدا. كاينين عندي بزاف ديال la crème وبزاف ديال les brumes ديال فيكتوريا سيكريت، ما بغيتش نحطهم ليكم دابا، قلت نزيدو نكبروا شوية ولا غنخلي لكم هنايا، نخليكم un commentaire وقولوا لي واش تبغيو انني ندير لكم la vidéo دابا ولا مازال عليها الوقت، فوقاش تبغيوها، فوقاش تبغيوني نحطها لكم، حيت فيديو اللي غتكون طويلة بقوة لي ها هو يبان لكم مورايا. عندي بزاف ديال les produits ديال فيكتوريا سيكريت وعندي aussi les pyjamas، ما عرفتش واش تبغيو تشوفوهم دابا ولا مازال. donc البنات اللي pour وباغيين يشوفوهم، خليو لي هنايا un commentaire، قولوا لي فيحاء راه بغينا نشوفو les produits. donc هاد الجوج هادو غزالين parmi les sprays و les crèmes اللي عندي ديال فيكتوريا سيكريت، ريحتهم مزيونه، soft و girly، هكا كتحسوا بها حلوه. هاد جوج مزيون. bien sûr ما يمكنش تكون بنت في قمة الانوثة ديالها وتشم فيها الريحة ديال العرق. انا كتجيني عيب وعار وحشومه ان بنت تشم فيها الريحة ديال العرق، لا يعقل. راجل bien sûr وما غن supporter ش الا كانت فيه ريحه ديال العرق، impossible تكون خايس، impossible تكوني خوينزه. donc ضروري ما تكون عندك. انا je préfère حنا كبنات اننا ما نستعملوش les déodorants. Les déodorants، حنايا عندنا les seins، donc les déodorants كيقدروا يديروا ال cancer du sein. بزاف ديال les médecins كينصحونا اننا ما نبقاوش نديروهم ونديرو des sticks ولا des pommades. donc انا كندير هاد الشويجات هادو ديال سيكريتس. هذا déjà كان عندي، راه قرب يسالي، وهذا يلاه شريته. بالنسبة للبنات اللي كيقلبوا على les produits ديال سيكريت، راه داروهم في stand ديال مرجان و aussi كاينين تا stand ديال كارفور، donc كتمشيو غتلقاوهم، غتلقاو هذا وغتلقاو حتى هذا. اللي كيعجبني في les sticks ديال سيكريت انهم تيجلسوا 72 heures، 72 ساعه، donc وانتم ما كتشموش فيكم حتى شي ريحه، كتشموا فيكم ريحه نقيه. وبغيت نقول لكم بالنسبة للبنات اللي عندهم هذا المشكل، واخا تيغسلوا ومازالين كيشموا الريحة ديال العرق، من الاحسن انكم تشوفوا dermato، وما تنساوش بلي حتى الماكلة ديالكم كتاثر بزاف بزاف على الروائح اللي كيخرجوا من le corps ديالكم. من الاحسن تبقاو ديروا مرة مرة des tisanes، تبقاو ديروا des détox. Des détox اللي يبقاو ينقيو لكم الذات ديالكم ويحيدوا منها كاع الميكروبات وداكشي اللي ما صالحش. والبنيتات اللي بحالي هبيبيزات وكيطيبوا genre من les aisselles ولا من les parties intimes ما بين الفخيدات et tout، وبزاف ديال البنيتات اللي ماشي هبيبيزات وحتى هما كيطيبوا، عندهم la peau sensible، وفاش كتكون la peau رطيطبه اصلا دغيا دغيا كطيب، donc كتخلي الكحوله الا ما درتيش des pommades اللي كيعالجوهم. انا من شحال هادي فاش كنت صغيرة كانوا كيديروا ليا كينطا، كنت كندير كينطا، mais dernièrement عطاتني dermato هاد la pommade هادي ديال ديرمين. هادي pommade غزاله غزاله بزاف، كديروها اليوم الغد ما كيبقاش طياب. هادي كتنفعني surtout في les vacances مع الرملة والبحر et tout، vraiment كتنفعني. و même في les aisselles ديالي باش كندير la cire كنديرها لهم، rien à dire. هادي سكرينيوها حتى هي البنات. aussi جونسون تربينا معاه كاملين، واخا dernièrement قالوا لي بلي قطعوا جونسون، mais انا مازال كنديرو حيت كيعجبني، ومازال ما اقتنعتش بالفكرة بلي انا جونسون ممكن يدرنا، sachant que حنا سنوات وحنايا كنديروه وما عمرو ما درنا ولا كانت حتى شي حاجه. Donc انا كنديرو في les parties تاع انا genre ما بين الفخيدات et tout ولا في les aisselles، المهم بليسات اللي كتحس بهم بلي غيقدروا يطيبوا كندير لهم جونسون. وحاجه واحدة اخرى، فاش شعري كيتيدم ليا كنكون باغا نخرج ومزروبه وما عنديش كيفاش ندير نغسل بحال هكا la franche ولا، كندير جونسون لشعري، رائع، كيخلي الشعر زوين فيه la brillance، كيحيد ليدام. Aussi الا تسالات لكم شي نهار la poudre وبغيتو ديروا poudre libre، راه ما كاينش ما احسن من جونسون. ال fond de teint كيخلي لكم la peau شوية ميدمه، donc كتبغيو تفيكسيو بها ال fond de teint ديالكم، en même temps ما تخليوش داك ليدام باين. جونسون راه c'est une poudre libre وزوينه وما كديرش الوجه. بالنسبة للبنيتات اللي شعرهم كيتيدم بزاف، والشعر راكم عارفين ما يمكنناش اننا نغسلوه chaque jour، surtout حنا بنات، مازال الدراري كيقدروا يغسلوا chaque jour، mais حنا ما يمكنناش نغسلو شعرنا chaque jour حيت كيكون غيبغي خصنا نصايبوه بزاف ديال الحوايج، و en même temps كيقول لك ما مزيانش تغسلو chaque jour بال shampoing. Donc au cas où كنتي جالسة في الدار شعرك ميدم، جاتك خرجه على غفله، شعرك ما يمكنلكش عاد تنوضي تدوشي، ننصحك بهاد les shampoings secs. هاد le shampoing sec زوين بزاف، كيخلي لكم الشعر فيه la brillance و même temps كينقيه ليكم، كيخلي لكم الريحة مزيونه. انا راه كنت خديت جوج واقيلا بالثمن ديال واحد، كنت لقيت برومو في كارفور، راه مازال عندي الثاني مازال مشدود، ها هو برو. وما غنساوش الرجيلات ديالنا، اللي اي بنت خاص يكون عندها رجلين نقيقين، اللي عندها الاستطاعة انها تمشي دير بيديكور في الصالون تمشي ديرو، اللي ما عندهاش استطاعه تقدر دير ميها سخونة في الدار وتقومي رجليها ودير لهم تحكم بالحكاكه باش كنحكو رجلينا، en même temps دير ليهم gommage، وفي التالي ما تنساوش l'hydratation فازلين. انا ما تنحكش رجلي كاع في الدار، كنمشي كندير une pédicure مرة في الشهر. علاش كنديرها chaque mois؟ ماشي كنعيق عليكم ولا شي حاجه، وانما انا عندي l'ongle incarné، والبنات يقدروا يكونوا بنات هنايا اللي عندهم l'ongle incarné وغيكونوا عارفين الصعوبة ديالو، الاحساس ديالو شحال خايب وشحال كيقصح، وما يمكنلكمش تلبسوا les espadrilles، ما يمكنلكم ديروا حتى شي حاجة الا ما نقيتوش. Donc الحل الوحيد اللي عندي انني كنمشي للصالون وكتنقي ليا واحد البنيته تبارك الله عليها، vraiment غزاله، très compétente، كتقصحني ضروري ما تقصحني، ولكن كتنقي ليا داك l'ongle incarné. L'ongle incarné البنات هو داك الظفر اللي كيكون داخل في اللحم، هذا كيكون عندك مشكل سواء كنتي كتلبسي سبيبطات مزيرين فاش كنتي صغيرة ولا عندك مشكل ديال العظم. انا عندي مشكل ديال العظم شوية خارج، donc كيخلي ليا المهم ورجلي مطبسين وداخل داخل الظفر تيطلع عليه اللحم، المهم قضية مشركة بزاف. Donc كندير فازلين chaque jour وكنلبس تقيشرات ورجيلاتي ديما هكا كيديروا. وإلا كنتي من العشاق ديال les vernis، وماشي هاد les vernis هادو، كديري ال baby boomer ولا كديري une french ولا كديري البيض ولا البيج، راه حنايا مغاربة كناكلو المرقه، puisque حنا كناكلو المرقه كيخصنا كيرجعوا لنا الدفران plutôt الصفر، ويلا رجعوا لك الدفران الصفر وانتينا دايرة baby boomer ما بقى نقاوه. حنا اصلا كنديرو baby boomer هي باش تبان لنا لي نقيقيه، donc فاش كيرجعوا صفر ضروري ما خص يكون عندك هذا biphase dissolvant مزيون. هذا حسن بنات مادونا ب1000 درجه. كيقصح الدفران وما كيرشيهمش. ومن شحال هادي وانا كنديرو هذا، يلاه وليت خديتو عاوتاني، ساليت الاول ودابا زدت الثاني. و bien sûr كاينين بنيتات اللي كيبغيو يديروا صبيغة مرة مرة وكيبغيو يصليو، ضروري ما ديروا يكون عندكم un dissolvant. انا بغيت نعرف حاجة وحده، البنات اللي كيديروا صباغه كيديروها يا اما عادية اما كيديروها في الصالون كيبدا تقشر، تيخليوها هكاك وتيخرجوا بها. واش نتوما معانا؟ نتوما بنات؟ واش نتوما داخلين معانا؟ لا اختي، انا داك المنظر كيجيني مقزز مقرف جدا. مشات لك صباغ، كاين dissolvant، كنمسحو يدينا وكنبقاو هكاك، اللهم بلا صباغه وفنات ولا بداك الحاله. راه vraiment داك المنظر كيعيفنا حنا اللي بنات، عساك الدراري. و bien sûr يديدات حتى هما خصهم ديما يكونوا bien hydratés، يكونوا رطيطبين، حيت حنا بنيتات، حنا دارينا باش نكونوا زوينات، باش نكونوا كنتهلاو في راسنا. الا قال لكم شي واحد شي حاجة وحده اخرى راه كيكذب عليكم. حنا ما داريناش كتماره، دارينا باش نتهلاو في راسنا، تكون طاقة الانوثة عندنا طالعه بزاف، نحسوا براسنا كاملين زوينات فنات و beau gosse ات. Yes، donc ديما خصكم تكونوا مصايبين ضفيرات. انا واحد الانسانة اللي مبليه تفران، impossible تفراني ما يكونوش مقادين. بزاف ديال البنيتات اللي contre هاد les couleurs هادو عادي، كاينين بنات اللي كيبغيو يديروا des couleurs nude، des couleurs خفيفين، حتى انا منهم كندير ديما داك les couleurs، mais مرة مرة كيعجبني نبدل شوية وندير des couleurs اللي شوية باينين ونحس بيديداتي تبدلوا. Donc ديما حاولوا تكونوا ضفيراتكم معاوطين، وماشي ضروري انكم تكونوا صابغينهم، تقدروا تبردوهم، تنقيوهم، يكون عندكم polissoir في الدار مقياس، نحيدوا la cuticule، ندهنوا يديداتنا. انا كندير pour la crème كندير هذه ديال Estée Lauder، هذه كتعجبني، مزيونه وصغيوره، وكنديرها حتى في ال sac ديالي. Genre مثلا كنت في الزنقة كليت ولا شي حاجه، غسلت يديداتي، كندهن يديداتي، منها كتبقى فيهم رويحه نقيقيه ومنها يديداتي كيبقاو bien hydratés. باش تعرفوني بلا انا انسانه مهووسه بليدين يكونوا نقيين، اليدين يكونوا زوينين، حيت بالنسبة ليا بنت فاش كتكون كتهضر معايا كنشوف يديها كيفاش دايرين وهي كتهضر، كان اول حاجة كت attirer ني هي اليدين. كناخذ des masques ديال اليديدات اللي كيخليو اليدات رطيطبين وزويونين، هو داير بحال un peeling، راه كيحيد لكم حتى ديك la peau morte اللي كتكون عندكم في اليدات. هذا راه كاين في مرجان وكاين aussi في كارفور ديال كاميليا Soul Glam. المهم c'est une marque coréenne مزيونه كت hydrater، déjà كنت خديت منهم وليت خديت منهم. دابا غندوز لواحد الحويجه اللي كتعجبكم بزاف. البنيتات sur انستغرام كيقولوا لي partager معنا skin care ديالك. انا skin care ديالي ديما كن partager ه معاكم في les vidéos. fixé ت على روتين وحده اللي كندير بالليل وروتين وحده اللي كندير بالنهار، حيت كنت شحال كندير واحد le problème، كنت كناخذ بزاف ديال les produits كنحلهم كاملين وكتجي داك la date d'expiration ديالهم كنكون مازال ما ساليتهمش وكنلقى راسي بلي رميتهم. Donc دابا وليت كنحاول انني ن fixer في gamme وحده en même temps باش نشوف l'efficacité ديالها ونشوف النتيجة ديالها، واش عطاتني نتيجة واش ولمات la peau ديالي. انا الحمد لله la peau ديالي زعما c'est génétique، هادشي وراثي عندنا، ما عنديش الحبوب، ما عنديش les taches. وماشي كنقول انا ما عنديش الحبوب وما عنديش les taches غنبقى جالسة وما غنتهلاش في la peau ديالي، لا بالعكس كنزيد نتهلا فيها، حيت حنا البنات كنديروا الميك اب، حنا البنات ديال surtout ديال هاد la génération ديالنا كنسهروا ما كنعسوش بكري، des fois كنسهروا كنوضوا بكري، donc la peau ديالنا كتعيا بزاف. و en même temps ماشي نو كنكبروا في l'âge، donc ماشي تا غنكبروا عاد نبداو نخافوا من les rides، لا خاصنا نعالجوا les rides قبل وقبل ونعالجوا la peau ديالنا وتكون la peau ديالنا ديما فيها واحد l'éclat، واحد la brillance. Donc خاصنا تكون ضروري عندنا une gamme اللي كتوالم la peau ديالنا. اهم حاجة نقول لكم هي خذوا شي حاجة اللي كتوالم la peau ديالكم، حيت ما يمكنش يكون عندك نتينا الوجه ميدم وغتمشي تاخدي شي حاجة ديال الوجه ناشف، غتخرج لك الحبوب اكثر. Donc حاولوا انكم تبقاو تركزوا فاش تكونوا في market ولا تكونوا في parfumerie، تهضروا مع داك السيد ولا ديك السيدة اللي مقابله داك la partie وتقول لها voilà عطيني الحاجة اللي مناسبة ليا. وكل واحد كيمشي على حساب ال budget ديالو، حتى واحد ما كيتعلق في شي حاجة. انا فاش كيكون عندي واحد ال budget قليل كنمشي ناخذ على قد قياسي، فاش كتكون عندي القضية زوينة et tout كنتهلا في راسي. الا كانت la peau ديالك كتحرق ولا la peau ديالك كتبقى فيها تصبغات، و surtout مع الشمس كتزيد تحرق ليك بزاف وكيبقاو لك داك les taches، ما كاينش محسن un eau thermale. هذا ديال Avène، راه كاين الكبير وكاين الصغير. انا partagيت معكم دابا الصغير، الكبير قلبت عليه ما عرفتش فين هو. هذا كيبرد لكم الوجه، surtout في la période ديال الصيف اللي كيكون الوجه ديالنا كيتعرض بزاف للحراره. Avène غزاله، جربتها من شحال هادي وانا كنجربها en même temps فاش كنكون في البحر ولا في la piscine، كتنفعني بزاف وكتبرد لي على وجهي، surtout الناس اللي كيحمر لهم الوجه بزاف. راه عندهم واحد السمية هاد la maladie هادي، كيحمر لهم الوجه بزاف، ما كاينش محسن من Avène. و surtout البنات اللي كيكونوا عندهم les rides، راه ضروري ضروري ما تحميو la peau ديالكم وما تعتنيو بها، حيت الشمس راه كتزيد تكرفسها بزاف. ولا البنات اللي كيكونوا عندهم les taches، حتى هي ضروري ما انكم خاصكم تاخذوا des produits اللي غيعتنيو ب la peau ديالكم وغيخليو la peau ديالكم تكون زوينه. الا بغيتو screenيو هذا ديال Avène، خذوه حتى هو من parapharmacie، هي فين كيكون شوية رخيص. البنات اللي كانوا عندهم الحبوب شحال هادي في الوجه وخلاو لهم داك les taches، ولا اللي عندهم الكحوليه بزاف ديال المناطق من غير les parties intimes، انا ما تنهضرش على les parties intimes حيت les parties intimes عندي خط احمر. البنات اللي كيسولوني على شي حاجة كتبيض les parties intimes، ما كايناش، كل وحده و les gènes ديالها. انت سمرا غتقبلي la partie intime ديالك، انت بيضا غتقبليها، كل واحد كيتقبل داكشي اللي عنده، حيت ربي سبحانه وتعالى هكا خلقنا. La partie intime ما معاهاش اللعب وما معاهاش داك la crème وداك les produits اللي كتقيلو ديرو ولا مسك الطهاره. La partie intime خاص ال pH ديالها يبقى هو هو. غتغسلو ب un gel intime اللي كيوافقكم وكيوافق le pH ديالكم، و en même temps كيكون مخرج لكم، يستحسن انه يكون مخرج لكم ال gynécologue، ولا انكم تبقاو ديروا داك الوصفات والخلطات، راه كتجيوني كتخربقوا البنات. Donc هذا Ordinary، toner ديال Ordinary، هذا راه c'est un peeling toner. بالنسبة للبنات اللي كيحسبوهم هدايا toner، هذا كتقدروا ديروه لوجهكم، انا كنديرو لوجهي en même temps. البنات اللي عندهم مثلا كحوليه هنايا يقدروا يديروه، مثلا في les aisselles تقدروا ديروه، في les genoux تقدروا ديروه، مثلا في الرجيلات هكا، في الصبيعات، الا كانت عندكم شي trace مثلا ديال les sandales ولا شي حاجة كديروه اليوم لا غدا ليه كيبيض لكم la peau. صراحة غزال، ولكن راه مجهد وما ديروهش لوجهكم surtout وتخرجوا للشمس. غديروه بالليل ولا غديريه فاش تكونوا خارجين، ضروري ب un écran solaire باش تحميو la peau ديالكم من الشمس، حيت vraiment هو مجهد بزاف. ثاني حاجة نعطيكم واحد l'astuce، البنات اللي كتنوض لهم القشرة في الشعر، هذا راه زوين، تقدروا ديروه في coton disque هكا شويج وتبقاو estampيو هكا في الفروه ديال الراس ديالكم، راه كيحيد القشره. والبنات اللي عندهم الشعر ميدم، راه كيحيد لكم اليدام. المهم هي معلومة فابور. انت اللي كديري الماكياج وكتباتي به، واش انت داخله معنا في l'équipe ديال البنات ولا نص نص ولا شنو؟ انا راه ما كنفهمكمش البنات، اقسم بالله ما كنفهم البنات اللي كينعسوا بالماكياج. ضروري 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 فاش تجيو تكونوا دايرين ماكياج، ضروري انكم démaquillيو وجهكم وتمشيو تغسلوه ب un gel nettoyant باش la peau ديالكم كترتاح، المسامات تنقاو. Donc عندي هاد le gel nettoyant ديال Garnier vitamine C، هذا حتى هو يلاه خديته مع داك ال gommage اللي وريتكم قبيله، مزيون حتى هو، كي éclaircit la peau، يعني كيبيض لكم la peau، كيفتح اللون ديالها، en même temps الا كانوا عندكم des taches كيحيدوا لكم. انا صراحة c'est pour la première fois اللي غنجربو، démaquillيت به البارح، عجبني. Même mascara، كنت دايرة mascara waterproof وحيدها لي، وحسيت به داير بحال toner كيبرد لكم على الوجه، donc زوين. هذا quotidien غنبقى نغسل به، غنبقى plutôt ن démaquiller به. وكاين هذا ديال Estée Lauder، راه كاين عندي حتى الكبير ديالو، هذا فن الحق كيسطي، زوين بزاف. كنحاول انني ما نديروش بزاف باش نخليه، حيت ما كيعجبونيش هاد les produits اللي زوينين يتسالاو دغيا، mais راه غزال وزوين وكيرطب la peau وكيدير كاع داكشي اللي زوين. اصلا هاد la marque هاديك تهضر على راسها، donc بلا ما نزيد نشرح لكم اكثر. البنات اللي بغاتو ديروا له screen. وإلا كانت عندك la peau sèche وكتبغي ت hydraterها، ضروري ما تكوني كديري un sérum. ماشي ضروري ديري السيروم اللي كندير انا، وانما تقدري ديري un sérum اللي كيوالم la peau ديالك. انا كندير هذا ديال Estée Lauder. بالنسبة للبنيتات اللي عندهم واحد le budget. تقدروا تجمعوا تاخذوا un sérum اللي غيدوز لكم مده طويله. Vraiment انا دوز معايا مده طويله، كيخلي لكم la peau glowy، فيها واحد l'éclat، la brillance و rien à dire، غزال بزاف. و en même temps بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش le budget ديال باش ياخذوه، راه كاين الصغير ديالو، والبنات اللي sont pas intéressées، كاين un gel، كاين plutôt un sérum اللي كي hydrater وكيخليكم la peau نقيقيه ومزيونه ديال Yves Rocher، راه في ال bleu. Déjà كنت خديتو وغزال، rien à dire، و le prix ديالو raisonnable. كنبقى في la même gamme، كندير هاد la crème هادي حتى هي ديال Estée Lauder، كتجي ثقيله. بالنسبة هاد la gamme كلها بالنسبة للناس اللي عندهم la peau sèche، كتنشف، مزيونه بزاف هاد la crème هادي. كنديرها دابا هادي 8 mois وراه مدوزه معايا بزاف ومازال فيها و تستاهل le prix ديالها. عندي aussi هاد l'anti-cernes ديال Estée Lauder، حتى هو مزيون، كيحيد les cernes، واكثر حاجة عجبتني فيه ان كي hydrater هاد la partie هادي ديال ال contour كامل des yeux، كي hydrater حتى في الميك اب ديالي. فاش كنجي ندير الميك اب كيطلع لي ميك اب نقيقي وما كيجونيش داك الشريطات هنايا، donc كت hydrater لي مزيان وكيحيد les cernes. Une crème solaire ما كنديروهاش غير في الصيف، كنديروها في الصيف والبرد، حيت soit في البرد soit في الصيف كتكون الشمس، donc ديما خاصنا نحميو la peau ديالنا. Surtout البنات اللي كيستعملوا la gamme ديال Ordinary، ضروري خاص يكون عندكم une crème solaire تكونوا كديروها chaque jour. انا من شحال هادي وانا كندير La Roche-Posay، مازال ما لقيتش ما احسن منها. Dernièrement كان ليا واحد la crème solaire ديال واحد la marque coréenne، راها كاينه في مرجان. الا عرفتوها البنات و déjà كنتو مجربينها، عطيوني l'avis ديالكم وخليوها ليا هنايا في un commentaire، حيت باغا ناخدها و j'hésite، خايفة ما تصدقليش، ولكن les produits كاملين coréens كيصدقوا زوينين، donc نزعم زعم داك اللحم. Baume à lèvres ضروري يكون عندكم اي baume à lèvres، soit vaseline، soit baume à lèvres من la pharmacie، من para، من حانوت، منين ما كان. المهم ت hydrater يو les lèvres ديالكم بشي حاجة اللي تخليهم bien hydratées. وفاش ديروا les rouges à lèvres، surtout البنات اللي كيديروا les gloss اللي كيكونوا mat، راه فمكم vraiment كينشف بزاف وما كيبقاش كيجي المنظر مزيون فاش كيكونوا الشنايف مشقين. Donc انا كندير هذا chapstick، هو هذا، قلبها لكم. المهم هذا البنيتات اللي كيخرجوا chaque jour راه impossible يكونوا كيديروا ال make-up chaque jour، وانا كنقول لكم باز باز ليكم البنات اللي كديروا make-up chaque jour. شوف، كتبقى حرية شخصيه، كل واحد وشنو مولف، mais انا je préfère انك الا كنتي تخرجي chaque jour ماشي ضروري انك ديري make-up full over. تقدري ديري make-up خفيف، écran anti-cernes، mascara، rouge à lèvres. Personnellement كندير Benetint، كنديرو soit لفمي والحنيكاتي. المهم كنطيح على راسي ديك السر، فهمتوا؟ كنديرو، تقدروا ديروا هذا ديال Benetint ولا ديال Essence، حتى هو كنت جربته، حتى هو مزيون. ومريره مريرة ندلعو شوية هاد الفويمه هادي، هاد الشنيفات هادو، مرة مرة نديرو لهم un masque. هاد le masque كنت خديتو Miniso، ها هو مزيون، كنديروهم في الثلاجة و après فاش كنخرج من la douche كنديرو. دابا نديرو معاكم شي vidéo glow up. المهم وعاد ديك الساعة ندير لكم هاد les masques وهادشي كامل ان شاء الله ونوريكم ال résultat ديالي. الا كنتي وصلتي حتى لهنايا، donc راني بومبا بوغوسا وراني عجبتك وراه داز ال feeling بيناتنا صاحبتي، donc متنسايش ديري subscribe، ديري like، commentaire، وت partager مع صحاباتك. وإلا عجبتك شي حاجة قوليها ليا، ولا ما عجبتك شي حاجة حتى هي ما تحشميش اختي وقوليها ليا. Mais انا راه كيعجبوني داكشي اللي كيعجبكم. فاش كتقولوا لي شي commentaire بلي انا عجبتكم، راكم كتطلعوا ليا حتى انا ال moral، ما تنساوش، donc تعنبوا عليا. Donc هذا هو le masque. وكل وحده فينا عندها واحد la touche féminine ديالها، واحد la touche ديال الانوثة ديالها، وخاص يكون عندها واحد le parfum اللي كيوالم la personnalité ديالها وكيوالم ال vibe ديالها وهي كيفاش دايره. Donc انا le parfum اللي كيوالمني حب حياتي، my true love، Lancôme Idôle، rien à dire. هذا فاش كتشموه كتحسوا بيا انا، فاش ما عرفت، فاش كنشمو كنحس براسي انا كيهضر عليا هذا البارفان. هاد le parfum، les parfums اللي انا كيعجبوني اللي ريحتهم هكا fleurie، نقيقيه، ريحه ديال الورد، ريحه ديال النقا، فيها ريحه ديال les bonbons، ريحه girly. عز عليا شي حاجة تحسني بالانوثه ديالي اكثر. Donc هاد le parfum ما يعوضو حتى شي بارفان. عندي بزاف ديال les parfums، ولكن هذا un parfum اللي كيبقى un coup de cœur، واللي كيبغيني شري ليا هاد البارفان من هاد المنبر. راه ما بقاش فيه، باقي فيه، ولكن راني غنساليه دغيا حيت انا راني كنديرو دغيا، ولا سالا غنمشي نشريه بفلوسي. هانيه، ما كاينش مشكل حيت كنحبهم. Donc هاد le parfum هذا زويون بالنسبة للبنات اللي كيبغيو هادشي اللي قلت لكم، داكشي يكون fleuri، يكون فيه les bonbons، فيه داكشي ديال طاقة الانوثه. و bien sûr اخر حاجة غنختم لكم بها هي le spray ديال Victoria's Secret. حتى هو ضروري ما كندير le parfum كندير هاد la brume ديال Victoria's Secret، ما كنديرش غير هادي، كاينين بزاف. وباغا ندير لكم une vidéo كيما قلت لكم في le début ديال la vidéo، باغا ندير لكم une vidéo اللي فيها كاع les produits Victoria's Secret، les articles، اي حاجة عندها علاقة ب Victoria's Secret. Donc ما بارطاجيتش معكم كاع les brumes اللي كندير، mais هذا قلت نبارطاجيه معكم حيت زويون بزاف. Love Spell mauve، هادي c'est une collection ديال 2025 je pense، oui 2025، هادي 2025 مزيونه، راه كتعجبني حتى هي ريحتها. البنات اللي بغاو يسكرينيوها هيا. هنايا غتكون سالات la vidéo ديالنا، une vidéo دازت لي زوينه، ما حسيتش بالوقت، داز الوقت فيها بزاف ولكن انا ما حسيتش به، حيت انا كيعجبني نتجمع معكم في يوتيوب، وكيعجبني فاش كتقولوا لي بارطاجي معنا وهضري معنا وتجمعي معنا وشرحي لنا بزاف ديال الحويجات. انا فرحانه، نقول لكم مرة واحدة اخرى، حيت كملنا 2000 abonnés في هذه المدة اللي قليله، حيت كاينين بزاف ديال الناس اللي كيدخلوا اليوتيوب وكيجلسوا سنوات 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 باش كيوصلوا لهذه النتيجة هذه. حتى هما كنتمنى لهم ان شاء الله كل التوفيق، ويا ربي تنجحهم ودير لهم كاع داكشي اللي بغاو في حياتهم. هي خاصهم يزيدوا يخدموا على contenu ديالهم، وانا الحمد لله فرحتوني حيت تجمعنا هكا في هاد السهولة هادي، ولقيت بنيتات زوينات اللي كيعجبهم ال contenu ديالي، وكنتمنى ديما يبقى كيعجبكم le contenu. و الا كنتو مازال ما دايرينش subscribe، ما تنساوش ديروا subscribe، like و commentaire. وإلا كنتو ما داخلينش عندي الانستغرام، غنخليكم انستغرام ديالي هنايا، كنحط لكم فيهم des vidéos، des reels، des photos، et en même temps كنبارطاجي معكم اليوميات ديالي، كنحط لكم des stories فين كنمشي la salle، شنو كناكل، مهم بزاف ديال الحويجات، البلايص اللي كنمشي ليهم aussi كنبارطاجيهم معاكم، وكنطاغي لكم les coins اللي كنمشي ليهم، aussi les marques، كنطاغي لكم les marques ديال اي حاجة خديت منها شي حويجه. Donc مرحبا بكم، n'hésitez pas باش تدخلوا، و I love you، بيسويات، حماق عليكم.